اغلبيه الناس ملي كتقول له تكالما عاد كيزيد يتعصب. انا معصب وراه انت اللي معصب. واش انت حمق؟ فين شتيني معصب؟ انا ما معصبش وراك انت ديما كتعصب وكتغوت. هذه هي الجواب ديالنا ملي شي واحد تيقول لنا راك معصب. ما كنقدروش نتقبلوها. بيني وبينك التعصيبه شي حاجه كتستمتع بها ملي كتجيك تتخرج داك الطاقه السلبيه كامله وكتبقى تنرفز وكترتاح من بعد منها. دونك سور لو كور تيرم زوينه، ولكن على لو لون تيرم على المدى البعيد واش مزيانه؟ ابحاث العلميه على سبيل المثال واحد البحث من ييل يونيفرسيتي بين ان منين الواحد كيبقى يتعصب على المدى البعيد الجهاز المناعه ديالو كيهبط، كيكون عرضه اكثر للامراض. وايضا حتى على سبيل المثال المرض السكري الديابيت كيكون احتمال كبير انه يجي عند الناس اللي كيتقلقوا اكثر مع الناس اللي ما كيتقلقوش. لدرجه حنا عندنا كاع في المغرب تيقول لي الوالد هذاك تيتقلق فيه السكر، بحال السكر هو اللي كيدير التقلقه، ولكن في الحقيقه راه العكس، راه التقلقه اللي كدير السكر، ماشي السكر هو اللي كيدير التقلقه. الناس اللي تيتقلقوا عرضه اكثر باش انه يجيهم السكر، اما السكر ما كيقلقش الناس. السلام عليكم، معكم أسامة بن شقرون، طبيب ومختص في العلاج الوجيز والعلاج بدون ادويه. دونك اليوم غنهضر لكم على واحد لو سوجي كي تري انتريسون، هو ديال التعصيبه. التعصيبه واحد القضيه اللي حيرات الناس على مدى القرون، لان شحال من واحد تشوفوا الى كالم الى ريزونابل، واحد الانسان اللي محترم، واحد شويه ملي كيتعصب كيرجع راسو حمر وكيبدا غير كيخربق. الوغ سي انكرويابل كوم فينومين ملي الانسان كيتقلق. دونك اليوم نشوفوا ان شاء الله شنو هي التقلقه، ولكن نشوفوا حتى كيفاش نحبسوا التقلقه، لان ضروري ما غيكون يا اما انت تتقلق، انت اللي تتفرج دابا في لا فيديو وهذا المشكل داير لك مشاكل كثيره مع الناس اللي دارين بك، مع الاقارب ديالك، او لا تكون انت انسان مكالمين برد ولكن شي واحد من الاقارب ديالك اللي كيتكالما، وتشوف شنو هما لي سوليوشن اللي يقدر يتبع هذا الانسان باش انه يتكالما. قبل ما نشرح لكم الهدف ديال التقلقه، علاش كنتقلقوا، نشرح لكم شنو كيوقع ملي تنتقلقوا وندخلوا مباشره لا سوليوشن. العلاج الوجيز اللي كنخدم به معروف انه كيخدم مباشره على الحلول، ما كنبقاوش كندخلوا في الفلسفه بزاف، لان عارفين بلي الناس ما عندهمش الوقت باش يدير عندك 30 50 حصه ديال العلاج، يجي عندك خصو 3 4 5 الحصص ويسالي. الوغ سي بور سا ما تنهضروش على اي سوجي طحنا على بالنا كندخلوا مباشره للموضوع. الوغ في وسط التقلقه ما كتكونش غير نفسيه الانسان اللي معصبه، ولكن حتى الجسم ديال الانسان اللي معصب. الوغ لا بروميير دي شوز اللي كتبيرتوربا وهي لا ريسبيراسيون دو لا بيرسون، التنفس كيتخربق. ملي كيتخربق التنفس بيان سور لو كور كامل il va souffrir، غادي يتخربق الجهاز العصبي اللا ارادي، لو سيستيم نيرفو سيمباتيك اللي مسؤول حتى هو على ستريس، عنده علاقه كبيره بالتنفس. الوغ اول حاجه من الانسان يتعصب هي يتعلم يتنفس، غادي تطلع النفس مزيان بروفونديمون حتى تحس بصدرك عمر بالهواء، وملي تجي تخرجوا دوسمون. داكور، غتكون مازال ما تكالميتي، ولكن نو في با ليغور ديال انك تمشي تضارب مع شي واحد في داك اللحظه، لان لو سيرفو ديالك داك اللحظه الي توجور في واحد لا فاز كتسمى ايموسيونيل. دونك عقلوا معايا، لا بروميير ايتاب هي انكم تبداو بالتنفس، طلع النفس، عمر صدرك مزيان وخرجوا هي بشويه. دابا طلعتي النفس في 4 سكوند، خرجوا في 8 سكوند. هادشي غادي يخلي لو سيرفو ديالك انه يبدا يتكالما ديجا. بوركوا؟ لان العلم تيبين ان ليكسبيراسيون ملي كتكون كتخرج الهواء، دقات القلب لا فريكونس كاردياك تتبدا تهبط، وفي الانسبيراسيون تطلع. اذا كي طولتي في ليكسبيراسيون درتي فيها 8 ثواني وفي الانسبيراسيون غير 4 ثواني، غادي ترتاح بسرعه اكثر. داكور، دونك طلع النفس مزيان وخرجوا غير بشويه. داك هذه لا بروميير ايتاب. لا دوزيام ايتاب هي غادي تكون ملي تكون معصب غادي يكونوا هكا دايرين كتافك. الوغ اول حاجه رخي لو كور ديالك، ترخيهم مزيان، رخي راسك. داكور، و نو باس با على لاكسيون ديريكتومون. هنا نبين لكم واحد ليلوستراسيون. في قلب لو سيرفو ديالنا كاين واحد الطريف، واحد اللويزه صغيره سميتها الاميغدال. هاد الاميغدال ولا اميغدالا كي كتسمى بونغلي هي اللي مسؤوله على لي زيموسيون بويسونت، على الخوف وعلى ستريس اللي قوي. الوغ لاميغدال ملي تاكتيفا كيتاكتيفا مع داك لو سيستيم لامبيك. السيستيم لامبيك هو لو سيرفو انسيان، تيقول لك هذا لو سيستيم لامبيك عند مشترك عند الحيوانات تقريبا كاملين.
دونك ملي كتكون معصب بزاف ما تتبقاش فريمون عندك داك الانتيليجونس ديال شي انسان، كترجع داير بحال حاشاك شي قرد معصب ولا شي كلب ساعر. راك انت تقدر تكون مول داك الكلب، ولكن الا كان ساعر باستحضار راه غادي يعضك. حدا راسك. حتى الانسان ما نشبهوش انا كاع بالكلب، ولكن كاين واحد الشبه واخا صغيور، داك التعصيبه هكاك جاهل بحال هكاك. حتى الانسان ملي كيتعصب اللي داز حداه يقدر يضربو، يقدر يغوت، ما عرفت شنو، المراه طلقها وتزوج عليها وما عرفت شنو وقع، وعاد طلعت معاه ندم باللي راه ضيع 30 عام من حياته. داكور. الوغ يفو فيها اتونسيون، ماشي الواحد يبقى كيدمر في الحياه ديالو غير لانه معصب. اوكي. التروازيام بوين وهو ان بوين كي تري امبورطون، هو انك تفهم التقلقه ديالك مزيان والسبب من موراها. نقدر نعاونكم في هذا لو بوين ونقول لكم بلي هو الى لو بلوز امبورطون، واكتسبته من التجربه ديالي ان طونك ثيرابيوت دو فامي. ملي بديت ندير العلاج الاسري ديال الاسر عرفت باللي الغالبيه الاحيان التعصيبه هي واحد ليموسيون اللي ما عرفش الانسان يعبر عليها في الوقت المناسب، وبقات كتكبر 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 حتى تفرقعات. بحال واحد الكاس د الماء نبقاو نعمروه وهو مسدود عليه، ولا نقولوا كاع كاس ديال نفاخه نبقاو نعمروها بالماء، وبو دان مومون il va s'exploser باق. راه ميم شوز. كيجي الانسان على سبيل المثال واحد المراه ما عجباش الحال راجلها كيفاش كيهضر معاها حدا عائلته، كيقلل منها الاحترام، كيغوت عليها اكسيتيرا، ولكن هي ما كتعرفش تقولها له، كتبقى غير ساكته. كيسميوها كنت كنصبر، وهذا ماشي هو الصبر بتاتا. كتبقى تصبر حتى كتفرقع، كديرها قد راسها. اولا شي راجل عنده مشكل مع مراته ما تتلبيلوش الرغبات ديالو، ولا ما تتهلاش فيه، ولا ما عرفت شنو ما تديرش، فعوض ما انه يهضر معها مباشره، شوف لاله الله يخليك حنا عندنا في العائله ها كيفاش خص المراه دير مع راجلها وهذه، ويتناقش معها ويدابزوا على هذه المسائل. لا، كينوضوا يدابزوا على مسائل اللي تافهه، بحال علاش داك الباب ديال الطواليت خليتيها محلوله، علاش ما طلعتيش هذيك ديال الطواليت، علاش خليتيها للفوق، علاش ما هبطتيهاش لتحت. دي كونغي كوم سا تيضيعوا فيهم الطاقه ديالهم. وهي داك التعصيبه منين جايه؟ ماشي غير هكاك زعما مراتك ولا راجلك تيدابز معاك بدون سبب، لا، سي باسكو ما احترمتيلوش واحد المبادئ اللي في قلب منه في البروفوندور ديالو، وما عرفش يقولهم لك. عنده لا كومونيكاسيون ناقصه، التواصل قليل. الناس اللي كيعرف بالضبط شنو خاصو ويعرف يوجهو نيشان. انا خصني حاجه فلانيه ها كيفاش دار وما درتيهاش وهذا الشيء قلقني. هنا تندخلوا في سكون ابيل لا كومونيكاسيون نون فيولونت، اللي هو واحد لو كورون اللي كبير بزاف. على جميع الاحوال المشاعر ديالنا التعصيبه ديالنا ماشي هو العدو ديالنا، خصنا نعرفوا نفهموا شنو علاش تنتعصبوا. كاين واحد الحاجه اللي قلقاتنا، اللي حركتنا المبادئ ديالنا ما تحترموش باش اننا تقلقنا. الوغ سي اون كومبرون بيان، نفهموا مزيان شنو وقع، ونعرفوا اننا نوصلوا لذاك لا بيرسون بلي ما بقيناش قابلين هذه القضيه هذه. سي اون بون كومونيكاسيون، وما غتبقاش من بعد مقلق، غادي تكالما. الا ما هضرتيش على هذا لو كونفلي، حيت لو كونفلي تيخلعنا، غادي تنوض دابز مع مراتك ولا مع باك ولا مع اختك ولا مع عرفت شكون، ولكن في نهايه المطاف اللهم دابزوا في واحد 2 دقائق ومن بعد تعانقوا، ولا تبقاو دابزين حياتكم كامله حيت ما قدرتيش تقول ها لي ليميت ديالي، ها سكو جو فو، ها سكو جو نو فو با. سي تري امبورطون هاد القضيه في ليفولوسيون ديال الانسان. وبيان سور كاينين بزاف ديال المشاعر عند الانسان، ماشي غير التعصيبه. وكنكتشفوا بلي كل شعور عند الانسان عنده واحد المعنى، عنده واحد لا سينيفيكاسيون. الانسان ملي كيبدا كيفهم في هذه المشاعر، وسي كيلكو شوز كو جونسيني اللي تنقري في لي فورماسيون دو كوتشين دو ليبنوز اللي تنديرو. في نهايه المطاف كيقدر الانسان انه يفهم هذا الشعور هذا جاني، الحزن ها علاش جاني، الاكتئاب ها علاش جاني، الخوف ها علاش جاني، اي انسي دو سويت. كل شعور عنده واحد المعنى، عنده واحد لا سينيفيكاسيون. اي افيك اون بون ايكوت افيك لي بون زوتي كيقدر الانسان انه يبدا كيفهم لي سينيفيكاسيون cachée de chaque émotion. Et ça pousse la personne à devenir de plus en plus performant, de plus en plus puissant. تقدر الانسان يجي عنده شخصيه قويه، وهذا هو المرغوب في نهايه المطاف، هو اننا نكون واحد الشخصيه اللي مزيونه واللي قويه، ونكونوا فخورين من راسنا. دونك تبارك الله عليكم الشرفه، الى اللقاء ان شاء الله في شي حلقه مقبله. مع السلامه.